وصل لينا الاتصال ديالو. دابا بقى لينا غير الكابلاج. كيف ما تشوفوا دابا عندنا هذا انتيريبتور ديفيرونسيال ديال 300 ملي امبير 25 امبير. عندنا هذا ديال فيزيبل تي بي ان ديال 16 امبير، وواحد اخر ديال 10 امبير. عندنا لورلوج تيبن، وهذه غادي نركبو فيها روليت نيفو. عندنا الكونتاكتور رولي تيرميك. عندنا هادي لابار ديال التيليكوموند، تكوموندي بالتيليكوموند البولات. عندنا بزاف الخدمة، الناس نديرهم على حسب كل حاجة و امتى تنخدمها. وعندنا هنا الكوميتاتور تروا بوزيسيون، وحده غادا تكون فيها اوتوماتيك، وحده غادا تكون فيها واحدة اوتوماتيك باللورلوج، وحده مانييل ديريكت تخدم ديريكت. وعندنا فايون خضرا اورانج و حمرا تيجيو فحال هكا. بقاو معايا تندير الكابلاج ديالي ونوريكم كيفاش غندير ان شاء الله. دابا بدينا باللاباراي. خدينا الكحل هو النوتر اللي تيعطي البولة، او مديرينو هنا في الشيمة ديالو. هو هذا البلاك اللي على اليسار، هو هذا. والكحل الاخر اللي على اليمين هو النوتر. وعندنا الفاز هو هاد الاحمر. وعندنا الشعلات الاخرين، عندنا ها هو الزرق هي الشعلة الاولى لا هاي دوزنا هنا. الشعلة الثانية بي هو الخيط بيض. والحمر والكحل هو الفاس. غادا ندوزوهم هكا غنلاقيهم نديهم للجيب تي بي ان. وهذا هذا الطيو ديال 10 امبير. بقاو معايا بلاتي تنكمل نوريكم شنو مازال نديرو. حنا دابا بدينا في الكابلاج ديالنا. دابا بديت بالنواتر مدلولين، عطينا اللوروج النوتر بيكينا ديال الروليت نيفو. وهذا اللي جا من اللوروج غادي نديو الديجونكتور ديريكت انتربتور ديفرونسيال. عاوتاني عندنا ديبار اخر ديال الكونتاكتور. من الكونتاكتور دينا من الفايون. هذا غير النوتر غير ديال الكومون. مازال باقي خاصنا نصيفطو النواتر ديال الفيزيبلات، ونصيفطو الديبار ديالو ديريكت. وعندنا هنا راه درنا ليهم هذا ديال لابارا ديال التيليكوموند. عندنا هنا الفاز والنوتر، درنا ليهم هاد لي زومبو. هذا باش ندور عليهم سكوتش ونخبيهم لداخل وسط الكولوط. دابا عطيتهم من تحت ديال تي بي ان. دابا بقاو معايا غادا ندير كابلي ان شاء الله يكون خير ان شاء الله. نوريكم كلشي ان شاء الله. هادشي كان كيفاش غادي يجي. دابا خدينا الديبار ديالنا طلعنا الفوق، او من هنا من انتربتور ديفرونسيال من الفوق ديالو. دوزنا جوج خيوط من هنا لهاد الديبار ديال الضو. النوتر الفاز درتو بالكري لي زومبو ديال الكري، وهاد لي زومبو ديال الزرق هو النوتر. دابا غادا نبدا ناخد من تحت الكونتاكتور نهبطهم من لي بار من هنا. غندير داخله خارجه في صوب بلاص باش نعرفو ندير بومبا ديريكت بلا ما نبقى نقلب عليهم. بقاو معايا مازال غادي نوريكم شنو غنديرو في هادشي ان شاء الله. دابا ركبنا جوج خيوط في رولي تيرميك. هو النوتر الفاز.
نوتر الفاز. دابا هادي خلينا على حساب الا كان الفلوطور في لابيسين، باش الا كان ما مبقاش في لاباش ديكلونشي ما تخدمش البومبا، مبقاش خدامة في الخوا. تبقاو معايا باش نوريكم الفيديو كما ديال ان شاء الله. تقريبا باقي شويه ديال الخدمه في هاد الشيء هذا. دابا ركبنا هنايا، قلنا الديبار، ركبنا الديجونكتور من الخرجه ديالو، عطينا النوتر لوروج، بيكينا ليه الروليت نيفو، عطينا النوتر البوبينة دوزناها لي فوايون باقي بخير ديالو، باقا مركبتهمش، خاصني تنركب ليهم النوتر ديالهم نبدا نركب فيهم. عندنا هنا جبنا النوتر، جبنا الكونتاكتور، ركبنا في L1 و ركبنا فاز في L2 ركبنا الفاز، تلقينا لي من التحت هو هذا، ورجعناه طلعناه L3. باش علاش كنديرو هاد القضيه هادي؟ باش يخدموا لينا هاد الروليتين كيخدموا بثلاثه، عاود يخدم نديرو فاز النوتر هنا وفاز هنا، وهذا يبقى خاوي ما يخدمش لينا الروليتين مزيان. خاصهم كاملين نخدمو، تنجيبو الفاز هنا الفوق، تنتلقاو ليه من التحت، تنجيبوه نطلعو الفوق L3 ونتلقاو ليه من هنا. دابا من هنا هذا النوتر هو هذا الزرق، هو الكري هو هذا. بقاو معايا مزال غادي ننزل واحد ديبار هنا ديال البومبا ديال الفيد كاب ديال لوكال تكنيك. غنجيب الخيوط ديالو هنا في لي بور. ديك الساعة نعمر هاديك الساعة عاد باش نبدا الكوموند، كمل هادا وعاد باش نبدا الكوموند ديالي. دابا جبنا واحد الفاز من الديجونكتور، جبناه لهنايا، غنهبطوه باش نديو الفلوطور ويرجع. غادي يرجع، غادي نديو ديريكت الكوميتاتور وغادي نديرو ليه لاشانت. دابا غادي نمشيو نعطيو الكوموند. نكملو هادشي ندير ان شاء الله. عندي واحد اللعبة اخرى هنا، عندي هاد النوتة اللي عطاني الهروج، خاصنا نعطيوها علاش وقع غلط هنا، ماشي بلاصة النوتة هادي، لا بلاصة النوتة غلط، راه مع مقلوب تكلبس دي بلاصة كوموند. نرجع كيفاش انا سهران ما بزاف نصور في الطابلو هذا، عييت من الخدمة مزيان غير بصح، واقفين على الطابلو غدا ان شاء الله. نبغى نركبو اليوم ولكن ما كتبش الساعة، مكانتش كاملة. غادي نجيب واحد هاد الفاز اللي جات من الديجونكتور، ندير واحد البيكاج، نعطي لورلوج باش تخدم حتى هي 220 ديريكت، ديما تبقى فيها الضو. كيما تشوفو عندي هاد البانس هذا البانس ديال تينيداج، فيه ريكلاج وفي كوب وفي بانس كوبو من الداخل، تيقطع لينا الخيط هكا، شتو تيديني يدير لينا الخيط.
هدا حيت معايا في الكابلاج بزاف عاوتاني تقدر ديني ديب سميتو تيدرك البنس. ولا باش كتريفي لي زومبو هاد البنس هذا هو فيه عبارات. ناخذ هذا يكون عندكم مع التركيب ديال الخيوط بزاف. وهادشي هذا خاطر ماشي شي حاجة بزاف، غير شوية الخاطر وشوية سميتو. هادشي راه يولي يكون ساهل، شي كيقول ياكم عادي. شحال من واحد تيقول لي الشيما راه خدام، والله ما خدام شي شيما لا والو. داكشي كنخمم اش غندير، ندوز من هنا ندوز من هنا. شحال من واحد يقول لي الشيما اللي مشيت عليها، ولكن انا ما عندي لا شيما لا والو. برسطون هاد الفراخ تنسالو نوريكم مازال ان شاء الله شي حاجه. كيف ما تشوفوا دابا تقريبا الطابلو قريب يكمل، بقى فيه غير لي فويون. الكوميتاتور 3 بوزيسيون كملات. جولي تيرميك يلا بدينا فيها. اللعبة اللي عندنا فيها الاوتوماتيك سميتو الاوتوماتيك والمانيير. عندنا هنا عندنا من الكوميتاتور الاول، وهذا عاد يجي من ديال الخيط ديال الفلوطور. ومن هنا هذا عندنا ديال الاوتوماتيك مشى للهورلوج. دخلناه في الجوج، وهذا دخلناه في الجوج. من الجوج خرجناه من الواحد دخلنا ل 98. كنا لاشات ما بين 95 و 98. وهذا اللي يجي في المانيال، وهذا اللي يجي في المانيال ديريكت يجي لهنا. دابا ملي تدور الكوميتاتور جيت لوطوماتيك تيمشي هذا تيبقى محلول، وهذا تيتسد هنا وتيدور لهنا. هذا اش كيعطي الكوموند ديريكت. الا كانت المانيال ديريكت كيعطي لهنايا. هادشي اللي كاين. بقاو معايا تنكمل ونوريكم هادشي. دابا وصلنا لروليت النيفو. جبنا لها جوج فيزان، خدينا من الفوق خدينا من الفوق ديال هاد الفيزيبل هذا، عوض من التحت هذا باش ما نعمروش من التحت ديالو. خدينا فاز نوتر، دخلنا النوتر عندنا هنايا واحد. بغينا هذا نديرو الالكتروفان. كان الالكتروفان باش نخدموه اوتوماتيك، باش الا كان الباش خاوي يزيد الماء. عندنا هادو لي زيكترود، هادو 3. عندنا 7 و 6 و 5. وعندنا جبنا الفاز، جبنا في الجوج وعطينا الواحد. خاصنا نتلقاو 10 حيت لاش لا وصل للنيفو في سميتو وصلوا الماء لي زيكترود خاصو يسكت، ما خاصوش يبقى خدام.
خاصنا العكس ديال سميتو، خاصو يشارجي لينا الماء. دابا ركبنا سميتو، ركبنا الضو في الجوج، درنا لاشانت ركبناه في الواحد وهذا، والرابعة هي اللي ديناها لي زيكترون، هما هاد الجوج، هاد الجوج هادو الكحل والزرق، هذا النوتر وهذا الفار هذاك الروشور اللي يجي من الربعة. دابا شنو بقى لينا هنا؟ بقى لينا غير نركبو هاد التيفو ديال التيرميك، ونركبو الخيط ديال البوبينة ديال سميتو، نديرو الخيط ديال الفويا. بقاو معايا نشاء الله. دابا ركبنا الفويا ديالنا الحمراء واورانج الخضراء ديناها 14 14 و 13 درنا فيها لافاز. عندنا هنا لورانج مشى القيته اللي تيكون طافي فيها سميتو لورلوج، ركبناه في 3. والحمراء ركبناه في الرولي تيرميك في 97. و هادشي اللي بقى لينا غير نركب النوتر هنا ونسد الطابلو ديالو كامل ان شاء الله. السلام عليكم، ها هو الطابلو كيفاش ولا سالينا في الكابلاج ديالو وكلشي، راه بلاصيتو دابا في الخدمة كيف ما تشوفوا. ها البومبا ديال لابيسين هاني، غنديرو لها الديماراج ديالها، خدامة دابا مانييل اوتوماتيك، دابا مانييل ديال لورلوج ديالها. عجبكم الفيديو خليو التعليق ديالكم وديروا جيم وتابوناو معايا وتبارطاجيو مع صحابكم باش تعمل الفائده ان شاء الله.